السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، حبايب قلبي عاملين ايه؟ اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد عليه افضل الصلاة والسلام. امبارح رحت اسأل في المخبز على القرص السادة بكام الكيلو. قال لي ب70 جنيه. قلت له شكرا، مش عايزة ومش هجيب منها تاني. رحت جبت نص كيلو دقيق وكان بقية المكونات عندي، وعملت احلى قرص سادة نواعم الافران في البيت. ما خدتش مني وقت، من غير عجن كتير، من غير تخمير، ومن غير لبن كمان. احلى قرص ساده واقتصاديه هتعمليها، وان شاء الله باذن الله تخلصي الفيديو وتقومي تعمليها على طول، مش هتاخد منك وقت خالص. ما تنسوناش بقى يا حبايب قلبي في احلى لايك وشير، وفعلوا الجرس على الكل عشان يوصل لكم كل جديد من قناتي. هنسمي الله. معايا اول حاجه في المكونات كوبايه من الميه الدافيه، لا هي سخنه قوي ولا هي ساقعه قوي، ميه دافيه عشان الخميرة تتنشط معايا بعد كده نص كوباية من السمنة. انا سيحتها وبعد ما هديت حطيتها على المية. بعد كده معايا معلقة كبيرة خميرة، يعتبر كيس الا ربع خميرة. تمام. بعد كده معايا معلقتين ونص من السكر. هي مش كتير، هي كويسة طالعة مظبوطة، المقادير دي يا جماعة مظبوطة بالشعرة. بعد كده هبدأ أقلب كويس جدا المكونات السايلة مع بعضها لحد ما السكر يدوب معايا تماما. بعد كده معايا نص كيلو من الدقيق زي ما انتم شايفين كده، السكر داب معايا تماما. معايا نص كيلو من الدقيق منخول، نص معلقة صغيرة من الملح السنة. تمام كده. هبدأ بقى احط الملح والدقيق على السواير واقلب بقى تقلبتين يا ست الكل، وشمري ايدك ويلا نعجن معانا ونملى بيتنا كله خير وبركة من العجين. عايزه اقول لك دفي بقى بيتك كده ودفي اولادك. القرص دي طبعا تنفع فطار، تنفع عشاء، مع كوبايه شاي، مع كوبايه شاي بلبن، شويه جبنه ساده، حبه عسل، اللي موجود عندك يا حبايب قلبي هتبقى بتوفي الغرض. طبعا معانا هنا بقى العجن. هبدا الم العجينه زي ما انتم شايفين كده. انا هعجن حوالي من 5 ل7 دقايق، يعني ما بتاخدش عجن كتير وبتتخدم ما شاء الله بسرعه. زي ما انتم شايفين كده هبدا بقى احطها على الرخامة عشان اعرف اعجن كويس. تمام كده. هي الاول دلوقتي كده تبقى بتلزق معايا، لكن احنا هنبدأ نعجنها تسمي الله ونبدأ نعجنها من 5 ل7 دقايق. هتبدأ تلين معانا وتبقى زي الفل. يلا يا ست الكل، ان شاء الله باذن الله دي سهله بسيطه اقتصاديه، وبسم الله ما شاء الله بجد طعمها روعه، واقسم بالله احلى من اللي بتجاب من بره. وما كلفتنيش كتير. انا كان عندي السمنه والخميره والسكر والملح، كل اللي جبته نص كيلو دقيق من بره، ده كل اللي انا جبته. ان شاء الله باذن الله تتفرجي على الفيديو وتقومي تعمليها في السريع لحبايب قلبك. زي ما انتم شايفين كده انا بدات الم العجينه. تمام. دي لسه لقيت العجينه بتخرز معايا، يبقى لا، يبقى محتاجه عجن كمان. انا بوريها لكم عشان نعرف العجينه تبقى التمام بتاعها ازاي. تمام كده. صلوا على النبي حبايب قلبي. زي ما انتوا شايفين كده بسم الله ما شاء الله حاجة زي الفل، بقت ناعمة جدا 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 وزي العسل. طبعا دي ساجدة قالت لي يا ماما انا عايزة اعجن معاك، قلت لها يا حبيبتي وماله، اتفضلي نعجن. تمام كده. بعد كده فردت العجينة وهغطيها بكيس بلاستيك او كيس سندوتشات 10 دقايق. بعد كده هنسمي الله، هنفتح عليها بسم الله ما شاء الله عاملة زي الملبن. هنبدأ بقى نقطع فيها كده، وزي ما انتوا شايفين. بعد كده صلوا على النبي حبايب قلبي. طول ما انتوا واقفين هنبدأ بقى نقطعها مربعات صغننة كده، قطع صغيرة. طول ما انتوا واقفين يا حبايب قلبي، انا العجينه دي سر نجاحها غير العجن الكتير. انا طول ما انا واقفه بصلي على الرسول عليه افضل الصلاه والسلام. بعد كده خدت اول حته، بدات اكورها كور صغننه، اعملها بقجه كده، وبعد كده كورتها القطعه قد ايه، قد عين الجمل كده او اصغر سنه بسيطه. يعني ايه قد صباعينك كده، زي ما انت شايفه كده بعينك كده. ايه تجيبي القرص، عايزه تصغري تمام، عايزه تكبري برضو مفيش اي مشكله، هتبقى ان شاء الله زي الفل معاكي. بعد ما خلصت كلها تمام. انا ما خمرتش تاني ولا حاجه، انا بس بغطيها عشان ما تشققش مني.
هابدأ بقى أبططها كده حبة حبة كده. أنا جبتهم كلهم على جنب، بسم الله ما شاء الله. ريحة الخميرة والعجن يا جماعة حاجة في منتهى الجمال. مش هبططها بصوابع عشان ما تبصمش، لأ، هبططها ببطن ايديا عشان تطلع كده شكل بومبي وحلو. تبقى شكل كده مناسب وزي ما بنجيبه من بره بالظبط. زي ما انتوا شايفين كده حبايب قلبي، بسم الله ما شاء الله، حاجة في منتهى الجمال، سهلة بسيطة اقتصادية وروعة جدا. وهتعمل معاكي نص كيلو، عمل معايا بسم الله ما شاء الله 32 قطعة، ما شاء الله، حوالي كيلو. زي ما انتوا شايفين كده، انا هنا خلصتها خمرت وغطيتها. طبعا للاسف الفيديو ده اتمسح من عندي. غطيتها ساعة، خليتها تخمر ساعة. بعد الخميرة بدأت أسمي الله وأحطها في الفرن. سخنت الفرن ربع ساعة قبل ما تشتغل عليها. وبعد كده بدأت أقلب فيه يمين وشمال في الصينية بتاعتي أو الصاج. كل دقيقتين أقلبها عشان تطلع بالشكل والمنظر الجميل اللي انتوا شايفينه. بعد كده بعد ما استوت من تحت واتأكدت انها استوت، بدأت اولع عليها الشواية، وبأول ما طلعت غطيتها بفوطة لحد ما تطرى معايا. وبسم الله ما شاء الله، زي ما انتوا شايفين كده، حاجة في منتهى الجمال، ولا واحدة بايظة، ومستوية جدا جدا من جوه، مش معجنة ولا اي حاجة. خدت وقتها في الخمر وخدت وقتها في العجن، وان شاء الله بإذن الله تعملوها وتطلع منكم زي العسل زي ما طلعت معايا. وبألف هنا وشفا على قلبكم.